ده بقى لو ايه، لو غويشة زنقة في الايد، ماشي، بتجيب كيس وبتعملها بأي صابون سائل وبتطلع بسهولة. حلو. ده بقى لو مص تلم، هتعمل بيه كنز. حلوة المعلومة دي جديدة. هيتسن، ماشي. لو القصافة بقى بتبهدل الدنيا، بتجيب لزق وتقص، والله ماشي. ده لو انت عايز تحافظ على الليف. ده بقى لو السماعة فيها عفرة او كده او مسدودة، بتجيب لبانة وتلزقها، بيطلع معاك كل حاجة. اه، معاناة علبة التونة. ماشي، دي ناس كتير عارفاها دي. ده بقى لو المفتاح اتكسر، بجيب، ماشي، هروح اطلع غيره يا عم وخلاص يا عم. اه، ده انا عارفها دي. بتجيب فتلة، لو انت مش عارف تلضمها بكل سهولة. احفظوا بقى، الفيديو ده بينفع والله.